احلم معايا ببكرة جاي، ولو ما جاش احنا نجيبه بنفسنا. احلم معايا ببكرة جاي، ولو ما جاش احنا نجيبه بنفسنا. نبدأ نحاول في الطريق، كتر الخطاوي تدلنا على حلمنا. احلم معايا ببكرة جاي. احلم معايا ببكرة جاي، ولو ما جاش احنا نجيبه بنفسنا. نبدأ نحاول في الطريق، كتر الخطاوي تدلنا على حلمنا. مهما نقع نقدر نقوم، نشق نتحدى الغيوم، نلاقي ليلنا ألف يوم بس احنا نحلم. مهما نقع نقدر نقوم، نشق نتحدى الغيوم، نلاقي ليلنا ألف يوم بس احنا دائما على وضوء، وكل وضوء أصدرك عليك. إذا الوضوء ده طهور للإنسان. عرفت ايش؟ بليده. طيب بص يا حاج، احنا هنعلمكم بالصور. بالصور احنا الأول دلوقتي، أول ما هتيجي تتوضح تقولي بسم الله، تمام؟ احلم معايا يا صديق تطوي الخطى أرض الطريق، يهمني حلمي البريء مهما يكون، يفضل بروحه جنبنا مهما يطول بينا الطريق. لو حتى تهنا يا صديق يرجع له. ثلاث قصائد، الأولى بعنوان
مفتوحه المصوره يا ابني. لا لسه صوره مين يا حاج؟ على بعض لسه هنا. يلا حوضه تعالى شيل دول. حوضه شيل دول. حوضه انزل حفر كتير جدا عشان دعواتها الست وابتسامتها جميله والله مش اكتر. بصراحه اول مره امسك فاس او البتاع ده ماسكه ده ما اعرفش اسمه بايدي تعبان قوي. عايز ونفسي اروح ونفسي اكل. فين السباك؟ ولسه لاقي السباك. كتر الخطا وتدلنا على حلمنا مهما نقع نقدر نقوم نشق نتحدى الغيوم نلاقي ليلنا ألف يوم بس احنا نحلم مهما نقع نقدر نقوم نشق نتحدى الغيوم نلاقي ليلنا ألف يوم بس احنا نحلم احلم معايا يا صديق تطوي الخطى أرض الطريق يهمني حلمي البريء مهما يكون يفضل بروحه جنبنا مهما يطول بينا الطريق لو حتى تهنا يا صديق يرجع له أنا يضمنا على حلمنا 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 على حلمنا. على حلمنا على حلمنا على حلمنا بس احنا نحلم.